واش نقول لك، احنا ان شاء الله انا واش نقول لك، احنا ان شاء الله نكملوا هكذا حتى الدقيقة الاخرى ان شاء الله باذن الله. انا ال plaisir تاعي نشوف اتحاد الحراش ان شاء الله يطلعوا. وش نقول لك، الفرحة هذه ما الجمهور، واش نقول لهم، الجمهور تاع الحراش معروف، ان شاء الله يكملوا معنا حتى الدقيقة الاخرى.